الله لا إله إلا هو الله لا إله إلا هو الحي القيوم الحي القيوم قيوم नहीं है قيوم قيوم لا تأخذه سنة سنة ولا نوم له ما في السماوات له ما في السماوات وما في الأرض وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون يحيطون नहीं है या के ऊपर पेश है ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما नहीं हा नहीं है हाय حفظهما وهو العلي العظيم